شوفي لي اختي الجمال، وشوفي لي التعليكه، وشوفي لي اللحم طاب زبدة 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 زبدة. والله يتجا زوين، ومن الريحة جا كيحمق. صباح الخير عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. قلت لكم صباح الخير، رحت 5 ديال الصباح، اليوم الحد 5 ديال الصباح. غادا نمشي لواحد البلاصة وفقت بكري باش نوجد هاد الغديوه، قلت نشاركها معكم بلا ما نطول عليكم. عندي كيلو ديال اللحم هنايا، غادي نزيدو عليه العطريه هنايا المروزيه. هاد المروزيه زوينة البنات، راه كنطيب بها الدجاج وكنطيب بها اللحم، كتجي واعرة. شوية القرفه، كانت عندك القرفه عواد يمكن لك ديريها، ما كانش عندك يمكن لك ديري غير شوية كيف ما درت انا. عندي هنايا شوية الخرقوم البلدي او الكركم، عندي هنايا شوية ديال البزار، شوية ديال السكنجبير، عندي هنا شوية ديال السمن، عندي هنايا 4 طريصات ديال الثومه، عندي هنايا شوية القزبر والمعدنوس، عندي هنايا 3 البصلات مشلضين. غناخذ قياس وحده وغنخلي جوجات من بعد نزيدوهم. عندي هنايا شوية ديال الزعفران الحر، عندي هنايا شوية الملح، عندي هنا كاس ديال الماء صغير، هو فاش غنشحروا هاد اللحيمات عفوا. انت اختي بعد ما خليته تشحر مزيان كما كتشوفوا وانتم، داك الكويز ديال الماء اللي درت ما بقاش فيه بزاف، بقى غير شي شوية صافي. هنا كنديروا المرق ديالنا الكافي. هنا عندي الماء مغلي باش غادي نربح الوقت. من بعد ما مرقنا كيف ما كتشوفوا، غادي نزيد هنايا شوية ديال زيت الزيتون وشوية من زيت النباتية، صافي. دابا غادي نسدو على الغديوه ديالنا. بعد ما طابت لينا الغديوه نص طيبة، يعني ما طابش 100%، غير النص ديال الطياب ديالها، يعني اللحيمات ديالنا بدا كيدخلهم الطياب كيف ما كتشوفوا، والمرقه ما بقاتش بزاف كيف ما درت في الاول. غادي نزيد عليها دوك 2 بصيلات اللي بقاو لينا مشلضين. هاد الطريقة اللي كندير انا البنات والله الا كتجي زوينة، والمرقه ديالنا كتجي واقفة في دامتها وبنينه، وهاد البصيله هادي راه هي اللي كتعطينا الدغميره. صافي. هنايا من بعد غادي ضروري ما نشلو هذيك الطويصه باش نزيد شوية المرق، حيت بان لي المرقه ما بقاتش بزاف، كنزيدو غير شوية راه حيت البصله حتى هي غتطلق لينا المرقه ديالتها، وفي نفس الوقت نديرو بالنا مع الغديوه ديالنا باش ما تحرقش. ما نقولش لكم واحد الرويحه اللي طالعه من هاد الغدا طالعه زوينة بزاف، ما شهيتكم البنات غير زعموا وديروها، راه كيجي زوين بزاف. هنايا غنسدو على البصيله ديالنا طيب، ومن بعد غادي نعاودو ثاني نحلو عليه باش غنزيد هنايا واحد المعلقة صغيرة ديال العسل. يمكن لكم ديروا السكر، ولكن كان احسن الا درتو واحد العسيله كتعطيه واحد البنه اللي هي زوينة بزاف. كيف ما شفتوا انا مكثرش قياس معلقه صغيرة. صافي. هنايا كنديرها في الوسط وكنسد عليه، نخليه غير شوية يشرب لنا ديك المرقه، ونديرو معاه البال، راه على حاجة الا كانت فيها هكا شوية الحلاوة راه كتشد لينا ولا تحرق. المهم نديرو بالنا مع الغديوه ديالنا حتى طيب ان شاء الله. ما نقولش لكم جا زوين وجا واعر، تبعوا طريقتي وخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات. كنتمنى من الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، شوفوا النتيجة كي دايرة. يا سلام، جات واقفة في دامتها، جا واعر، جا بنين بزاف. ما تنسونيش بالتعليق واشتراك، وديروا لي j'aime، واللي ما اشتركاش كنقول لها مرحبا والف مرحبا. الفيديو ديالي راه ساهله، كنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو فيديو جديد.